بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فمع آيات من سورة البروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: إن بطش ربك لشديد، يعني ذكر الله عقوبة الكفار، والبطش العقوبة والانتقام، وكونه شديد يعني مؤلم. قال تعالى: إنه هو يبدئ ويعيد، يعني العقوبة تبدأ هؤلاء في الدنيا ثم يعيدها الله عليهم في الآخرة إن لم يتوبوا. قال تعالى: وهو الغفور الودود، اسمان من أسماء الله عز وجل. ومعنى الغفور صفة المغفرة، فيه إثبات صفة المغفرة، والودود صفة الود لعباده المؤمنين. هو سبحانه يحب عباده المؤمنين، وهو مودود من عباده المؤمنين سبحانه وتعالى. ذو العرش المجيد، صاحب العرش، والمجيد يعني الواسع. وأوصاف الله سبحانه وتعالى كثيرة وواسعة، ومن أسمائه الواسع. المجيد صفة للعرش، فهذا دليل على أن العرش له صفات عظيمة واسعة كثيرة، فعال لما يريد، مهما أراد فعل، فلا رد لما قضى، ولا معطي لما منع، ولا مانع لما أعطى، ولا معقب لحكمه سبحانه وتعالى. قال تعالى: هل أتاك حديث الجنود؟ هنا الاستفهام للتشويق والتسلية للنبي وللمؤمنين. أتاك يعني جاءك، حديث يعني قصة الجنود، وهؤلاء الجنود وضحهم الله بقوله: فرعون وثمود. فرعون الذي كذب موسى، وثمود هم قوم صالح. قال تعالى: بل الذين كفروا في تكذيب. المعنى أن تكذيب هؤلاء الكفار المشركين ليس لخفاء الحق وعدم وضوحه، بل لأن الكفار طبعوا على تكذيب الرسل والعناد من السابقين واللاحقين. قال تعالى: في تكذيب يعني أنهم منغمسون في الكذب، والله من ورائهم محيط. هذا تهديد، لن يفلت الكفار من العقوبة إن استمروا على الكفر. وقوله تعالى محيط يعني الله محيط بهم علما وسمعا وبصرا وقدرة، فهو القادر على عقوبتهم. من ورائهم، هنا الوراء يستخدم بمعنى الخلف وبمعنى الأمام. قال تعالى: وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا، يعني أمامهم، فهم قادمون إلى الله عز وجل وهو أمامهم، وسوف يعاقبهم بما يستحقون. بل هو قرآن مجيد، يعني القرآن إنما هو كتاب مجيد، يعني واسع الأوصاف، غاية في الصدق، غاية في العدل، مؤثر في القلوب. فهذه الجملة مع قصرها إلا أن تحتها معاني كثيرة. وفي قول الله في لوح محفوظ، يعني القرآن كائن في لوح محفوظ، وهذا اللوح المحفوظ هو الذي فيه القرآن كاملا، ونزل مفرقا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم خلال 23 سنة بحسب الحاجة للوحي. واللوح المحفوظ يعني الذي كتب الله فيه مقادير الأشياء
قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. وكونه محفوظ يعني لا يمكن أن يتغير ولا يمكن أن يحصل له تحريف ولا تبديل. سورة الطارق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. هذا قسم من الله عز وجل. وما أدراك ما الطارق. هذا استفهام يراد به التعظيم. وقول الله تعالى النجم الثاقب، يعني الله سبحانه وتعالى أقسم بالسماء وأقسم بالطارق. والنجم هو الكوكب، والثاقب يعني نوره يعلو، نوره مرتفع حتى يصل إلى الأرض. إن كل نفس لما عليها حافظ. هذا جواب القسم. يعني الملائكة تحفظ بني آدم، لكن إذا حل القضاء والقدر تخلت الملائكة عن الإنسان. فلينظر الإنسان مما خلق، ليتأمل أصل خلقه. فأصله من نطفة. قال تعالى خلق من ماء دافق. فالذي خلقه هو الله عز وجل. والماء الدافق الذي يخرج دفقا، يخرج من بين الصلب والترائب. هذا الماء يخرج من الصلب ومن الترائب. أما الصلب فهو العمود الفقري للرجل، والترائب أعلى الصدر بالنسبة للمرأة. قيل إنه موضع القلادة. إنه على رجعه لقادر. يعني الله سبحانه وتعالى قادر على أن يعيد الإنسان مرة أخرى. يوم تبلى السرائر. يوم ظرف زمان، تبلى يعني تختبر. فما له من قوة ولا ناصر. يعني إذا بعث الإنسان ليس له قوة وليس له أحد ينصره. والسرائر المقصود بها القلوب وما تضمره. المقصود به بالسرائر القلوب وما تضمره. والسماء ذات الرجع. هذا قسم بالسماء. وصاحبة الذات بمعنى صاحبة. الرجع العود بالمطر. فإن السماء تمطر كل عام. إذا أمطرت مثلا هذا العام ترجع في العام الماضي وتمطر. والأرض ذات الصدع. هذا قسم أيضا. والتصدع الانشقاق بالنبات. فإن البذور إذا كانت تحت التراب تنصدع الأرض ويخرج النبات. وهذا إشارة إلى البعث. فالذي سبحانه وتعالى أحيا الأرض بعد موتها قادر على أن يحيي الأموات وأن يخرجهم من قبورهم. إنه لقول فصل. هذا جواب القسم. والقرآن الكريم قول فصل بين الحق والباطل. وما هو بالهزل. ليس القرآن السخرية واللعب، بل هو غاية في الجد. فأخباره صدق وأحكامه عدل كلها. إنهم يكيدون كيدا. يعني المشركين يعملون المكائد للإضرار بالمؤمنين، فيمكرون بهم لصدهم عن سبيل الله. وأكيد كيدا أن الله عز وجل يجازيهم على كيدهم بكيد
أشد منه فيمكر بهم ويستدرجهم من حيث لا يعلمون. قال تعالى: فمهل الكافرين أمهلهم رويدا أنظرهم ولا تستعجل لهم فإن ربك لهم بالمرصاد. ورويدا بمعنى قليلا، والدنيا مهما امتد عمرها فهي قليلة إذا قيست بالآخرة. والله سبحانه وتعالى أعلم.